كنا لسه امبارح بنقول ايه؟ الطريق السليم والمستقيم مفيش احسن منه. دي حاجة محدش فينا يختلف عليها. امشي عدل يحتار عدوك فيك. وقلنا طالما الست محترمة وطالما ان هي ماشية بما يرضي الله، فمفيش حاجة هتضرها ولا حاجة هتيجي ناحية سمعتها ولا كرامتها ولا اسمها. ولكن برضو قلنا اللي ربنا كاتبه سبحانه وتعالى لازم هينفذ بإرادته. طيب اللي احنا امبارح اتعاطفنا معاها وكنا زعلانين عشانها وكنا بنقول حرام وبنعيط عشانها، النهاردة وجهة نظرنا اختلفت تماما وبقينا نقول تستاهل اللي يجرالها وأحسن، وهي اللي جابته لنفسها. هو ايه اللي بيحصل يا ولاد؟ هو احنا بنغير ليه رأينا في ثانية كده؟ هقول لكم ايه اللي حصل بالتفاصيل المملة. عاملين ايه الأول؟ ايه الأخبار؟ ولا انكم وحشتوني من الفيديوهات اللي فاتت؟ واخد مكان ابي احمد النهارده واعتذر لكم لو الفيديو ده هينزل لكم متاخر شويه. انتوا عارفين ظروف الامتحانات والبهدله اللي احنا فيها. المهم يا ولاد ندخل في موضوعنا. امبارح انا عملت لكم فيديو عن الست بتاعت اللي بيني هرم، اللي هي اتقتلت هي وولادها الثلاثه. ملخص الموضوع للي ما تابعش الحادثه دي، امبارح كان في ترند نازل على جميع مواقع التواصل الاجتماعي بتاع مقتل الست بتاعة الهرم. الست دي زوجة عادية جدا، ما بتعملش اي حاجة، منقبة، حافظة لكتاب الله، مدخلة ولادها مدارس ازهري بتحفظهم القرآن، عايشة مع زوجها. ولكن زي اي خلافات ما بين اي اتنين زوجين، اتخانقوا الاتنين مع بعض خلافات مادية، وسابت له البيت وقالت له ان هي رايحه عند اهلها واخدت الثلاث ولاد معاها، وجوزها معرفش يوصل لها وبلغ الامن، لان هو تواصل باهلها واهلها قالوا له ما جاتش. الكلام ده من 22 يوم. اكتشفوا جثث الاطفال، هما 3 ولاد. اكتشفوا اول جثتين الولد والبنت الكبار مرميين على سلم عماره حاضنين بعض، واكتشفوا الولد الثالث مرمي في الترعه. ولما الكاميرات اتفرغت حوالين العماره دي، لقوا ان في 2 بتوك توك هما اللي بيرموا الاطفال. ولما جابوهم اعترفوا انهم شغالين في محل للادوات البيطريه، وصاحب المحل هو اللي قال لهم روحوا حطوا العيال في مدخل العماره لان العيال دي تعبانه واهلهم هياخدوهم يعالجوهم. فقالوا احنا عملنا عمل خير زي ما هو قال لنا وحطيناهم، ما نعرفش اكتر من كده. لما جابوا صاحب المحل اعترف ان هو كان على علاقة بامهم وان هو اخدهم في شقته، وبعد كده اكتشف كان على علاقة غير مشروعة بامهم، واكتشف انها امرأة سيئة السمعة وليها علاقات برجالة تانية. لذلك قرر ان هو يتخلص منها وحط لها سم في العصير ووداها المستشفى، وقال لهم بيانات وهمية على انه زوجها وكلام من ده، وتوفت في المستشفى وسابها وهرب. وبعد كده راح للولاد حط لهم برضو سم في العصير. الولد والبنت الكبار شربوا وبدأوا يتعبوا والكلام ده، وخلى الناس اللي شغالة معاه يرموهم في مدخل العمارة. الولد الثالث الصغير اللي مرضيش يشرب العصير رمى في الترعة وتخلص منه. دي كانت نهاية القصة امبارح واعترافات المتهم لغاية امبارح. وطلع لنا ابو الزوج اللي هو بقى يعني جد الاولاد الثلاثة قال ان ابني في حالة صدمة، وان مرات ابني لا يمكن تكون عملت كده لانها ست منتقبة وست محترمة وست ما بتسيبش الجامع وست حافظة لكتاب الله، ولا يمكن اصدق فيها حاجة. كذلك شهادة الجيران اكدوا على نفس كلام والد الزوج جد الاولاد. النهاردة القضية اتقلبت رأسا على عقب. اللي كنا متعاطفين معاه امبارح النهاردة موجة على جميع مواقع التواصل الاجتماعي، موجة غضب ضد الزوجة. ليه يا جماعة؟ ايه اللي حصل؟ اول اعترافات للزوج كانت النهاردة، وكذلك اقوال جديدة للمتهم اللي هو صاحب محل الادوات البيطرية. طب الزوج اللي كان في صدمة امبارح ووالده صرح ان الزوجة كانت محترمة جدا ومنتقبة ولا يمكن يصدقوا فيها الكلام ده،
النهاردة اعترافات الزوج كانت غريبة. قال ان من فترة قبل هي ما تسيب البيت وقبل ما يحصل مشاكل ما بينهم، هو على فكرة شغال فرد امن، وهي نزلت مؤخرا تشتغل في البيوت عشان خاطر تساعده في المعيشة. قال ان جات له مكالمة من حد غريب وصف له شكل مراته، رغم ان مراته منقبة، وصف له شكلها بالظبط وقال له مراتك بتخونك، وهو ما صدقش الكلام ده، على الرغم من ان هو يعني والده طلع نفلنا الكلام ده كله. فالنهارده اعترافات الزوج غريبة جدا، ان يعني انت ما قلتش الكلام ده قبل كده ليه؟ ايه اللي حصل النهارده يخليك تغير كلامك بالمنظر ده، او كلام والدك بالمنظر ده؟ ايه اللي حصل لده كله؟ النهارده بيعترف ان جات له مكالمة قبل كده اعترفت له بخيانة مراته وهو ما صدقش. طيب على علاقته بقى او علاقة مراته بصاحب محل الادوات البيطرية، فاجئنا مفاجأة تانية ان هو يعرف صاحب محل الادوات البيطرية اللي اتخلص من مراته وولاده. طب كان ايه علاقته بيه؟ قال ان هو بيربي طيور عنده في البيت، وكان بيبعت مراته للمحل تشتري له حاجات، وكان بيتواصل بصاحب المحل ده ويعرفه معرفة شخصية. ده كانت اعترافات الزوج النهاردة اللي قلبت القضية كلها. كذلك المتهم أضاف كلام جديد على الرغم من ان هو يناقض كلامه اللي قبل كده، لان هو قال ان هو اتخلص منها لانه اكتشف انها امرأة سيئة السمعة وعلى علاقات متعددة برجالة تانية. ده على حسب كلامه واقواله هو. النهاردة فجر مفاجأة تانية وقال ان انا استأجرت لها الشقة بتاعة الهرم لما قالت لي ان هي متخانقة مع جوزها وهتسيب له البيت وهتجيب ولادها ونبتدي حياة جديدة مع بعض. جات لي وانا استأجرت لها الشقة وقعدتها فيها هي وولادها، ولكن اتفاجئت بطلبها للجواز. قالت لي انا لما اتطلق من جوزي لازم ان احنا نتجوز جواز رسمي، وقال ان الولاد كانوا بيقولوا لي يا بابا، يعني بيثبت علاقته بيها. هنا بقى الناس كلها قامت موجات غضب على السوشيال ميديا. يعني انت كان ليكي علاقة بيه؟ يعني انت فعلا كنت قاعدة في شقته؟ يعني انت فعلا كنت تعرفيه؟ ازاي تعملي كده؟ ناس كتير عمالة تخوض في عرض الست الغلبانة دي، ولكن هتسألوني انا عن وجهة نظري، اقول لكم ان الست دي ما كانش نيتها ان هي تعمل حاجة وحشة. لان امبارح زي ما قلت لكم، لو الست دي لا قدر الله مشيها وحش او ناوية تروح تعمل حاجة وحشة ما كانتش اخدت ال3 ولاد معاها. الست دي اتضحك عليها. ما كنتش فاهمة ايه علاقتها بصاحب المحل بتاع الادوات البيطرية. امبارح انا ما كنتش فاهمة وسألتكم السؤال ده. هي لو ناوية تروح تغضب عند اهلها ما راحتش ليه عند اهلها؟ ايه اللي وداها شقة الراجل ده؟ الاسئلة دي امبارح انا طرحتها عليكم وانا شخصيا ما كنتش لاقيه لها اجابة. النهاردة بالاعترافات الجديدة دي انا فهمت. حاولت اربط الاحداث ببعض، وقد يكون يعني تربيط الاحداث بتاعي او فهمي انا غلط برضو، الله اعلم. ولكن اللي انا بجزم بيه ان الست دي ما عملتش حاجة غلط. الست دي واضح ان الخلافات الاخرانية، الخلافات المادية، كانت اقوى من ان هي تتحمل. هي اتحملت 15 سنة زواج، ولكن مؤخرا الظروف المادية ضغطت عليهم، ما بقتش قادرة تتحمل اكتر من كده، خصوصا ان في 3 اطفال ومسؤولية وبيت والحياة غالية ومحتاجة مصاريف. ما قدرتش ان هي تتحمل وتواجه الكلام ده، فقررت ان هي فعلا تسيب البيت وتمشي هي وتاخد ولادها، بس مش عشان تعمل حاجة غلط. على ما اعتقد ان الشيطان ده اللي هو صاحب محل الادوات البيطرية، على ما اعتقد ان هو فرش لها البحر طحينة وقال لها روحي واتطلقي وهنتجوز وهنعيش مع بعض وولادك هيبقوا في عينيا وفي رقبتي، سيبي له البيت وتعالي هستأجر لك شقة واقعدي فيها لحد ما يطلقك وبعدين نتجوز ونبتدي حياتنا مع بعض. ولو هو كلامه مظبوط بتاع ان ال3 ولاد بيقولوا له يا بابا، ده فيما معناه ان الست قالت لهم انا وابوكوا خلاص يا ولاد هنتطلق وهتجوز فلان الفلاني
وده هيكون مكان والدكم، وقولوا له يا بابا. ده التربيط المنطقي للأحداث. كون ان هي تطلب منه زواج رسمي، معنى كده ان الست دي مش وحشة، او الست دي ماشيها مش وحش، الست دي طلبت الحلال. معنى كده ان هي قعدت فعلا في الشقة هي وولادها لغاية اما تطلب الطلاق من جوزها ويطلقها وبعدين تتجوز التاني. الحلقة المفقودة بقى هنا، هو اتخلص منها ليه؟ مش عشان خاطر هي سيئة السمعة، مش عشان خاطر هي طلبت منه الجواز الرسمي، لا. زي ما انا قلت امبارح ان هو حاول معاها ان هو يقيم علاقة غير شرعية، وعلى ما اعتقد ان هي رفضت تماما، غير بجواز رسمي بعد طلاقها من جوزها. وهنا برضو لو السيناريو ده اللي انا متخيلاه مظبوط، برضو انا مش بعفيها من المسؤولية ان هي تقعد في شقة راجل غريب ايا كان، حتى لو هتقفل على نفسها مليون ترباس هي وولادها ومحدش هيدخل عليها غريب، ومش هتقيم علاقة مع حد غير بجواز شرعي، هي برضو في الاول وفي الاخر غلطانة. كان المفترض ان هي ترجع لاهلها وبعدين تشوف حل مع جوزها اذا كانت هتكمل او هتطلق، وبعدين تبقى تشوف بقى موضوع جوازها بعد كده. لكن موضوع ان هي قبلت او استسهلت الحل ده وراحت قعدت في شقة راجل غريب لغاية اما تتطلق وتتجوز والكلام ده كله، حتى لو هي نيتها سليمة، انا شخصيا شايفاه غلط. طيب لما بحثت في الموضوع ده سمعت اقوال بتقول ان والدها متوفي، وان والدتها اتجوزت تاني بعد والدها، فمفيش مكان تقعد عندهم، وملهاش غير عمها اللي كان دايما بيتدخل بالخير ويرجعها لزوجها، وعيشي يا بنتي، محدش دايملك ومحدش هيشيلك بولادك. فهنا فهمت هي ليه ممكن تكون قبلت عرض الراجل ده. ولكن هل هي عملت حاجة غلط؟ انا اكاد اجزم ان الست دي لا يمكن تكون عملت حاجة غلط، وإلا ما كانش تخلص منها، كان فضل يقيم معاها علاقة. لو هي ست ماشيها مش حلو كان فضل يقيم معاها علاقة وهي عايشة معاه في بيته وخلاص الموضوع على كده، ما كانش هيتخلص منها. ولكن طالما تخلص منها يبقى الست دي رفضت الطريق الحرام. ده تحليلي انا للأحداث، وبعد ما عرفت ظروف اهلها وفهمت هي ليه ما راحت لهمش. لكن هنا برضو في علامة استفهام كبيرة حوالين الزوج. في ناس بتقول ان الزوج ممكن يكون متورط مع صاحب المحل في التخلص من مراته. هنا برضو انا فكرت، طب هيتخلص من مراته هيتخلص من ولاده برضو؟ طب ايه السبب؟ ايه الحكمة في كده؟ ايه الحكمة ان هو يتفق معاه ويخلص على مراته وولاده؟ دي حاجة مش منطقية بالنسبة لي. طب ايه الحكمة انه اول ما اكتشف على طول ان هي مختفية ما راحش بلغ؟ ليه ما راحش بلغ على طول في ساعتها؟ من المفترض ان هي مشيت من هنا كان في نفس اليوم يتصل باهلها او يروح لاهلها ويشوف المشكلة معاها ومع اهلها والدنيا فيها ايه. لكن برضو في حلقة مفقودة انا مش فاهماها لغاية دلوقتي. في حلقات في القضية دي يا جماعة مش مفهومة، ولكن موجة الغضب على الست دي هي دي اللي ضايقتني، هي دي النقطة اللي انا طالعة اتكلم فيها. الست دي شريفة وعفيفة، ما اعتقدش ان هي تكون عملت حاجة غلط وإلا ما كانش تخلص منها، ولكن الظروف المادية مع ظروف الاهل اللي هم مش موجودين، مفيش سند، مفيش ظهر، مفيش حد يقول لها تعالي يا بنتي اقعدي عندي انت وولادك ومصاريفك ومصاريف ولادك على راسي من فوق، ومفيش حد في الدنيا يضايقك. ما كانش فيه الكلام ده. امها مش قادرة تعمل الكلام ده لانها متجوزة واحد تاني مش هيصرف على بنتها وولادها، فما كانش فيه دور للاهل. ما بعفيش الاهل برضو من المسؤولية، ولكن العم لو اتدخل مرة واثنين وثلاثة مش هيبقى ملزوم انه يصرف عليها ويصرف على اولادها. معرفش، الست دي يمكن ضحية لحاجات كتير، اولها الاهل، تانيها الظروف المادية مع جوزها، تالتها صاحب المحل اللي هو استغل المصايب السوداء اللي هي فيها واستغلها اسوأ استغلال عشان ياخد اللي هو عايزه، ما رعاش فيها ربنا.
واخرتها ختمت بمصيبة وبجناية ليها هي وولادها تخلص منهم. ولكن اختلفنا اتفقنا، الست دي على ما اعتقد ان هي ضحية، وطبعا الولاد كده كده هم ملهمش ذنب في اي حدث من الاحداث اللي احنا بنتكلم فيها دي. معرفش انتوا هتوافقوني الرأي في تحليلي للموضوع ده ولا لأ. انا شخصيا قعدت افكر فيه كتير، ما لقيتش غير النتائج اللي انا قلتها لكم. عايزة رأيكم كلكم في التعليقات وتقولوا لي انا صح ولا غلط. ايه رأيكم في الست دي؟ هل تستاهل موجة الغضب اللي جاي عليها بالمنظر ده؟ وهل أقوال الزوج وصاحب المحل مظبوطة، ولا في تدليس في الحقائق عشان يطلعوا من القضية؟ قولوا لي رأيكم واشوفكم على خير، وما تنسوش اللايكات يا ولاد لأرمل. السلام عليكم ورحمة الله.